فرضا الا ربحنا نيجيريا ودزنا ال finale، واش اللعابه اللي يكون عندهم جوج صفرات، جوج ماتشات في هادشي اللي داز، يلعبوا ال finale ولا كت annula كيف ما تيقولوا الناس؟ السؤال اللي كيسولوه كاع المغاربة في كل CAN، واش اللعابه عندنا اللي كيجمعوا جوج صفرات و surtout لو وصلنا لل finale، واش غيبقى لاعب ولا لا، ولا كت annula ولا CAF كدير المزيان باش كلشي يلعب هذاك ال finale؟ الجواب لسوء الحظ هو لا. la CAF كدير معاك المزيان في الجروبات الا cumulيتي شي صفرات. une fois كدوز الماتشات ديال ال huitième وال quart كيكونوا ت annulaو، ولكن ابتداء من ال huitième de finale اي كارطون جمعتيها راه كت cumula. والدليل هو نديدي اللي كان خدا صفرا contre الموزمبيق في ال huitième وخدا صفرا اخرى ضد واحد المنتخب اخر، du coup في ال demi-finale ما غاديش يلعب ضدنا. donc حنايا كنتمناو السيباري، الخنوس ورحيمي éviterو صفرات، و bien sûr قبل هادشي ندوزو comme ça نكونوا collectif كامل في la finale.